والآن مع قصيدة المقبرة والشاعر جمال الدقناوي. لما الأسود بتلين بتفقد من إيديها السيطرة، ملعونة دنيا فيها أخ يعاد أخوه بسبب مرة، مع إنهم من بطن واحدة مولودين وهيرقدوا الاتنين في نفس المقبرة. بنت وولد في الدنيا كانوا ولاد عمومة، الجد واحد والآباء بينهم خصومة، كل ما طير الصلح يجي يضمهم تنفس عليه من سمها حية وبومة، والراجل اللي يسلم الهيبة لمراته يفضل ذليل ما تقوم له يوم في العزة قومة. يا رحم جوا البيوت متدمرة، الحقد غطى على السماح وحرق بناره المغفرة، زرعوا العداوة في أرضهم والكره جوا نفوس بريئة صغيرة، والدنيا مهما تطل علينا قصيرة أيام غرورة وفي النهاية المقبرة. بنت وولد البيت في جنب البيت ولكن القلوب متفرقة، والحيطة اللي النور وراها ينطفي تسكن وراها حية سودة معتقة، تفضل سنين تتغذى على الحقد الدفين متعلقة، لبدة في سقف البيت بتنصب للمحبة مشنقة. بنت وولد زي عيال القرية غطوا الفقر بالحاف الشقة، سرحوا في يوم مع بعضهم من فوق خطوط القطن يجنوا الشرنقة، الخول يزعق في الولاد الهمة لاجل القطن يطرح والبحاري تنسقه. بنت وولد ونفوس بريئة رغم كل اللي انغرس جواها حنت للقى، بص الولد شاف بنت عمه في الخطوط متأخرة، كل العيال سابقين وهي متعب لسه ورا، خلص خطوطه وراح لها يساعدها رغم اللي انزرع جواه ورغم اللي جرى. قدر الولد مع بنت عمه يعبروا من فوق انايات العداوة، كان حنينهم انطرة، واللي يشوف الحق يلقى التضحية سهلة ويرضى العفو عند المقدرة، والدنيا مهما طل علينا قصيرة ايام غرورة وفي النهاية المقبرة. كانت ساعة الظهر العصيبة شمسها حر وقوية، والواد بيفرد ضلته منسوجة بخيوط الشهامة لاجل بنت العم تصبح مدارية، شاف الدهب حبات عرق سيلة على خد البنية، شال قلته قرب سقاها بق مية، غيط الشقا بالحب صار اجمل رياض، زواريقه بتهفهف اماني والمنى جواها فاض، يا قطن مال لوزك بياضه من الصفا بيزيد بياض، مالت عيدان الحندقوق على الخط مبسوطة وهنية، والطير وقف على الجزورينة وغنوته حلوة وشجية، والدم عمره في القرايب والرحم ما يبقى مية، الصلح بينهم كان نسيم طيب تعبهم في اليومية، ياما المحبة روقت امواج بحور متعكرة، واللي يحب يشوف جميع المجريات متغيرة، والدنيا مهما طل علينا قصيرة ايام غرورة وفي النهاية المقبرة. كان الولد دايما بيسرح جنبها رغم الاهالي ما يعرفوش لكنه كان بيحبها، مرت سنين والبنت كانت كالقمر في حسنها، لكنها رافضة الجواز رغم اللي بتقدم لها، بدأت تصارح امها غير ابن عمي مستحيل مخلوقها يملك قلبها، الحية ماليها الغضب باحت لجوزها اوام باسرار بنتها، بنتك هوت ابن العدو وحبها، هتحط راسنا في التراب لو ما لحقت المهزلة،
يا رجال بالاسم لكن الصفات متعطلة، من بعد غيبة طويلة عادت للمطيع المرجلة. ضرب البنية ما شفع له دمعها، وحبسها جوه الأوضة لجل في يوم تتوب عن حبها. أما الولد سمع الخبر حاول كتير يوصل لها، لكن أبوها كان مشدد أسرها. شلت إيدين على المظلومين متجبرة، واللي ما يرحم يتحرم من رحمة يوم الآخرة. والدنيا مهما طل علينا قصيرة، أيام غرورة وفي النهاية المقبرة. خرج الولد غضبان وعقله مش معاه، سايق مكانته عالطريق لكنه من أحزانه تاه. مجروح وفايت في البلد قلبه هواه، ماشي غريب مكتوم في أحشائه النفس. واللي يفوت الخل ويهاجر في ناره واشتياقه بتحبس، يصبح سجين من غير قفص. فجأة الولد من الذكريات خارت إواه، والحادثة كانت مفزعة سالت دماه. فورا وروحه الطهرة فاضت للإله، يا كارثة حلت على البلد، ما في بشر سمع الخبر إلا وبكاه. جت بنت عمه تجري لجل تودعه، طلت عليه زي القمر في مصرعه. يا عزيز عيني ويا قلبي ومناه، صرخة حبيسة في صدرها خرجت وقعت، ولما حركوها اتلقوا روحها البريئة ودعت زيف الحياة. الحزن خيم على الوجوه اللي بكت متحسرة، والدنيا مهما تطل علينا قصيرة، ايام غرورة وفي النهاية المقبرة. نعشين في زفة والبلد ماشية متجمهرة، بيحكوا حكاية حبهم، بيحكوا كلامهم والدموع فوق الخدود متبعترة. وصلوا اوام بالجثتين والمقبرة كانت جنب برضو المقبرة. قفلوا بيبان القبر محلى حسنهم، عرسان وختمتهم جميلة منورة. نبتت على قبر الجدع شجرة طويلة بجدرها، مدت فروعها على البنية عشان تضلل قبرها. وعلى قبر البنية زرعت شجرة عفية ومثمرة بفروع طويلة معطرة. منظر جميل خطف العيون لما الغصون اتشبكت جوا الغصون، وكأنهم حبيبين في لحظة مؤثرة، وكأنها لحظة عناق مع ان اجساد الحبايب مدفونين تحت الثرى. لكنها دنيا غرورة وفي النهاية المقبرة. جمال الدقناوي.